السلام عليكم، كديرين؟ لاباس عليكم؟ اليوم فيديو جديد نتمنى يعجبكم. غادي نوريكم واحد الحيلة اولا واحد الطريقة باش تحكوا هاد الزليج ديالكم اولا السيراميك، هذوك الخطوط اللي ما بين الزليجه والزليجه. غادي نستعملوا فيهم هاد ال produit هذا اللي غني عن التعريف، كيتباع راه موجود، كيتباع في محلات لو بيع مواد التنظيف، سميتو ليناس. غادي نرشوه على هاد الخطوط ديال الزليج على هاد الشكل هذا، رشوة بحال هاد الشكل هذا كما كتلاحظوا على هاد الشكل. غنتبعوا الخطوط كاملين على هاد الشكل رشوة، ومن بعد كنخلوه واحد المدة ديال 5 دقائق حتى ل 6 دقائق، وغادي نحكوه بالشيتا عادي بلا ما تحكي بلا ما تدعكي على الجهد بلا حتى شي حاجة. على هاد الشكل راه غادي يرجع كيشعل. وكنتمنى يا خوتي هاد الطريقة الى عجباتكم، راه ساهله. شوفوا كيفاش ولا، ما تنساوش ليا like، عافاكم like. شوفوا من بعد كيفاش خرج. شوفوا انا بما ان عندي انا المساحة كبيرة غادي نستعمل الشيته ديال العصا على الطريقة هذه باش نسالي دغيا. شفتوا بلا ما كتحتاجي لا تحكي بالجهد لا مجهود لا حتى شي حاجة، حكه خفيفة دغيا كتخرج. غادي نبقى مستمرة انا على الطريقة هذه حتى نكمل الدار كاملة، انا عندي المساحة كبيرة شوية. ومن بعد غنوريكم الشكل النهائي ديالو على هذا الشكل هو هذا كيفاش خرج. خرج اخوتي كيشعل. وبهذه الطريقة كنتمنى يعجبكم الفيديو، ما تنسونيش من like واشتراك و partage. الى جزاكم الله خيرا وشكرا، الى اللقاء.